عمودي. لمست العظمة هون. نفس الخدود يعني. طبعا aspiration. لازم اعمل ابرتين كمان. لهالدرجة. طب دكتور ليش ما بتعمل بالإبرة المليانة؟ مو أحسن لك ما تضل تغز؟ ترجع تحط. يعني هذا الشيء كلش بسيط نسويها نقدمها. طبعا ناس تقدم واكو بيه شيء اللي هو يطلبون اياه. تقدم قلب قدمي لي لان هنا عندك عرض. اذا نزلتيه.